هانتوما شوفوا الطبيعة كي دايرة. هانتوما هنايا راه تيقولوا هنايا الواد، شوفوا تبارك الله ما شاء الله الناس. هانتوما كي دايرة الطبيعة غزالة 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 غزالة. هانتوما شوفوا الخضورية كما تتشوفوا البنات. هانتوما الطبيعة فنة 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 فنة. نتوما غاديين معايا وتتساراو معايا البنات. هانتوما قريعة تبارك الله ما شاء الله الخير هنايا تبارك الله. هانتوما دايرين ليها السلك باش ما يدخلوش ليها البهايم والغنم وداك الشيء. هانتوما الطبيعة فنة فنة فنة. هانتوما قريعة كي دايرة كما تشوفوا غزالة الطبيعة والله ما تتسخاي تمشي من لهنايا. هانتوما البنات هانتوما الطبيعة تماك راه كاين الرمان والليمون والحامض، هنا الكوري ديال البقال، القرعة، الزيتون، دايرين بزاف هنا بزاف ما شاء الله كما تتشوفوا البنات. اليوم درت لكم خريجه في الباديه، شحال هادي البنات ما صورت، اليوم صافي خرجت للباديه قلت نصور لكم البنات. هانتوما الطبيعه فنه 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 بزاف. انا تعجبني الطبيعه بزاف البنات والجو صحي. تشوف هانتوما هنا تيبنيو الارض. هانتوما يا البقيرات تبارك الله ما شاء الله. هانتوما ما شاء الله. هانتوما شوفوا تيعجبني بحال هادشي البنات. الدجاجات ثم البنيات تبارك الله شحال زوينه. هانتوما تيفرقوا تيديروا البقار هنايا والعجوله في الكوري الاخر البنات ما تيخلطوش. هانتوما كما تشوفوا شوفوا الجيلات. هانتوما ما شاء الله البنات. هانتوما هذا هو الكوري الثاني، هذا هو انت تشوفوا ما شاء الله. هانتوما البنات شوفوا تبارك الله. هانتوما ما شاء الله تبارك الله الطبيعة غزالة والبادية زوينة. الانسان تلقى صحتو هنا والهواء نقي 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 بزاف البنات. هانتوما هادو العجولة ما تيخلطوهمش مع البقر. هانتوما شو بيبي ما شاء الله طبيعة غزالة. هانتوما البنات بيبي. هانتوما الليمون، الحامض، الزيتون، الرمان، كل شيء. هانتوما البنات كما تشوفوا بيبي. في الحقيقة البنات البادية زوينة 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 بزاف البنات.